عليكم يا شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. حيا الله الشباب، معاكم استاذ علي حسن، مملكة البحرين. طبعا الشباب يبون يشوفون الطيور، وان شاء الله فالهم طيب ان شاء الله، والطيور موجودة وجاهزة، والختم موجود، وان شاء الله يشوفون الحمام طير طير ان شاء الله، بأمر من اساتذة الخليج ولجنة البحرينيين ان شاء الله، بنطرش كل شيء ان شاء الله. وهذا طير تيدي ما شاء الله، تيديات. هذه جناح ماله ما شاء الله، هاي جناحه ما شاء الله. الختم مال السباق، الختم مال السباق. الأظفر ماله، الأظفر ماله. هذا واحد منهم التيديات. يجيب الثاني جولدن، نفيه جولدن. هاي الختم مالها، الختم مالها جولدن. هاي الجناح، هاي جناح. يجيب الثاني تيدي، تيدي. هاي جناح، هاي جناح. هاي الختم، وهاي أظافر. وهاي ما شاء الله بعد راس الفقير قول ما شاء الله. هاي ختم ماله شاهين، ريشة ما شاء الله. جولدن. هاي الختم، هاي الختم ماله. هاي عيون، هاي ريشة. هاي ما شاء الله فقير قول كراس تيدي، فقير قول كراس تيدي ما شاء الله. هاي جناح. هذه الختم ماله. هذا ريشه. هاي جناحه. هاي اظافر ماله. هاي تشينه دوم احبه يعني. هاي الطير الله يحفظكم ان شاء الله جميع ما شاء الله. هاي ريش ما شاء الله. هذا الختم ماله، وهذا الأظفر ماله. عسى ربي يوفقكم ان شاء الله، وان شاء الله شوق للامام. وهذا طلب من الخليج والبحرين ان يشوفون الطيور ان شاء الله. الحمد لله روينكم الطيور، وان شاء الله اموركم طيبه، وشوفوا اساتذه ان شاء الله تفحص الطيور طير طير ان شاء الله. والله يحفظكم ان شاء الله، وان شاء الله الشوق للامام، واتمنى الكل يطير مطير افضل وافضل ان شاء الله. مشكورين مشكورين، الله يحفظكم.